إكسبريس FM. ما هي أبرز التوصيات التي انبثقت عن منتدى الاقتصاد العالمي؟ طبعا جئنا هنا للبداية الحوار، والهدف الرئيسي بالنسبة لهذه الورشة كان بداية فهم أو توسيع معرفة عن تونس من قبل المستثمرين ومن قبل المجتمع الدولي بشكل عام. وإحنا طبعا هدفنا مساعدة تونس بشكل عام، وخاصة مساعدة الاقتصاد تونس وحوكمة اقتصادية في تونس في مرحلة مهمة جدا للمستقبل. تحدثتم عن بعض المفاهيم كالحوكمة والشفافية، هذه المفاهيم هي جديدة بالنسبة للمؤسسات الاقتصادية التونسية، كيف ستساهمون في إدراج هذه المفاهيم في مؤسساتنا؟ يعني احنا ندرك كاملا أن انتقال هيكل، يعني أنتم تشاهدون الآن في تونس انتقال أو تحول هيكلي، يعني يشمل مجال السياسي الاجتماعي والاقتصادي، وهذا الشيء معقد جدا ويتطلب وقت. احنا طبعا ممكن نقارن هذا مع الخبرة في أوروبا الشرقية أو في أمريكا اللاتينية. احنا جئنا هنا لنفتح هذا الحوار مع المجتمع الدولي.